يا لهوي. ليه الاول انت اصلا عندك فوبيا من ايه غير الصراصير؟ من مكان ما بعرفش اهرب منه فجاه، يعني لو عايز امشي حالا وما اعرفش اهرب. ده دلوقتي كده زي حالا. لا دي فوبيا اصلا. لازم الاقي مخرج اعرف بقى. مفيش بقى صلاح. مفيش. ماشي اوكي. طب انت برج الجوزاء ومعروف عن البرج ده ان هو بيتميز بالرومانسيه وسرعه البديهه والشخصيه الاجتماعيه. الصفات دي موجوده فعلا فيكي؟ هو انت جبت منين المعلومات؟ انا عارف كل حاجه. لا مش رومانسيه. وايه تاني؟ مش رومانسيه؟ لا طبعا خالص. وايه الجوابات والشوكولاته؟ ده وانا صغيره بقى. انت كبرتي وانت خلاص. انت على قفايا فبقيت تمام. طب سرعه البديهه؟ طبعا طبعا زي ما احنا واخدين بالنا طبعا. اوكي الشخصيه الاجتماعيه ده حاجه واضحه. اديني 5 ايام بس. حمد ايه بس؟ طيب اسماء صباح الخير. واو ده احلى يوم في حياتي. عايزاك صوفي راح فين؟ حاسه ايه؟ طب اسماء اسالك سؤال وردي عليا حالا بجد. ليب ستيك ولا ليب جلوس؟ يلا بينا عشان نكمل بقيه الانترفيو. لا انا مش عايز اعمل حاجه. ممكن نطلع تاني.